يا صباح الخير وصباح النور وصباح الأجواء الجميلة وصباح الشتاء والأمطار وكل ما هو جميل. وش راكم حبيباتي؟ إن شاء الله يا ربي تكونوا في أحسن حال وفي صحة جيدة يا رب العالمين. اليوم حبيباتي جيتكم فيديو جديد، فيديو كما تحبوه تاع المطر والطبيعة وصوت المدفأة وهكا وصفة من الزمن الجميل. أول حاجة نبداو بها حبيباتي نصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المهم حبيبتي كاين اللي قالوا لي ما تكلميش في القناه وكاين اللي قالوا لي تكلمي. المهم اليوم راح نتكلم شويه ونخلي صوت الفيديو شويه. وهكا حبيباتي تكتبوا لي في التعليقات اللي حابين نتكلم في القناه، المهم يحطوا رايهم، واللي ما حابينيش نتكلم تاني يحطوا رايهم هكا. وما تنساوش حبيباتي تكتبوا تعاليق لبقه، لان كاينين اخوات سبحان الله حبيباتي الا كان ما عجبتكمش الهضره معليش نورمال نتقبل رايكم، بصح خليو تعليق هكا لبق، عرفوا كيف توصلوا لي الفكره باللي باه حابين الفيديو صامت. المهم حبيباتي شوفوا لهنا الوصفه هذه، وصفه الجري بالفول تاع جداتنا وامهاتنا بكري، وكانوا يعالجوا بها البرد، يعني واحد كيعود عنده الزكام يديروا له الجري بالفول. وكاين ثاني الاخوات في المغرب يسميوها ماشي يسميوها، هي مختلفه، البصاره، اسمها البصاره، وتاع حمراء كاين فرق. تاع حمراء تجيب الفول برك، وتاعنا نزيدوا له هذاك العجين. المهم شوفوا لهنا كيفاه الاجواء رائعه، الامطار والبرد. المهم انا نحب الشتاء كما على بالكم. لهنا كسرت الفول، كسرته هكا على زوج، ومن بعد شلته بقطيرامه، ومن بعد نحطوه يطيب. نداويو البرمه نورمال، البصله، الثوم كما دوك تشوفوا في الفيديو، ونحطوهم يتقلاو، ومن بعد نزيدو هذا الفول، ومن بعد كي يطيب مليح نزيدو له العجينه. وهكا حبيباتي راح نخليكم مع بقيه الفيديو، والطريقه راهي واضحه يعني بدون شرح، راح تفهموها من خلال الفيديو.
ولهنا درت شويه شحمه هكا وهرستها مع الثوم، راح تعطي نكهه مليحه لهذا الجاري. ولهنا بعد ما تقلات البرمه مليح مليح، البصله وهذوك التوابل حطيت غير فلفل كحل وخلاص. هذا ما كان مع الشحمه هذيك والثوم كما قلت لكم، البصله الزيت ودق لهنا زدت الفول هذاك اللي كسرت. ولهنا درت العجينه هذيك اللي كنت بليتها غير الماء والملح برك. نحط السميد ونزيد الماء، نزيد الملح ونزيد الماء، هذا ما كان، وما نديرش بزاف ما نكثرش. ومن بعد نعجنها مليح مليح ونطرحها هكا بالقنوط مع النشا، هذاك الابيض راه نشا نحط فوقها هكا باش ما تلصقليش. ومن بعد نقصها ونلوحها في لاصوص هذيك اللي درت.